شهيد عجيب، صحفي بوكالة الأنباء السورية سالم. الصحافة كانت بالنسبة حلم، ولذلك احتاجت مني الإصرار وإني دافع عن هذا الحلم. كان الكل ضد هاي الرغبة، لكن إصراري على دراسة الإعلام أدى إلى استجابة الإسرة لأني أدرس هذا الفرع. العمل الصحفي كان بالنسبة إلي شغف، وبالفعل هو يأخذ جل وقتي، وكان المرحلة المفصلية بهذا العمل هو انتقالي من صحفي لمراسلة حربية مع بداية الحرب على سوريا. كان هناك اندفاع وحماس كبير لأن أكون أنا مع رجال الجيش العربي السوري على الجبهات لسببين. أولا أنا حبي لعملي الصحفي، وثانيا هو واجبي تجاه وطني أني أكون بهي المرحلة التاريخية الصعبة اللي عم بمر فيها. وقدرت أنا من خلال تواجدي على الجبهات ونقل ما يجري، نقل ما يفعله الإرهاب من تدمير وقتل وخطف، ونقل صورة الجيش العربي السوري الذي يقوم بواجبه تجاه البلد بالدفاع عنه، كان هو دافع كبير لأني يعني أدخل بهذا المجال أو انعطف إلى هذه المرحلة المهمة. كان هناك في البداية ربما غرابة من الآخرين، كيف لامرأة أن تذهب إلى الجبهات وتعرض نفسها للخطر، ولكن هذه الصورة فيما بعد يعني تغيرت إلى نوع من التقدير والاحترام لهذا العمل الخطير. يمكن القول رغم كل يعني تداعيات الحرب ومرارتها، كانت هناك لحظات تشعرني بالفخر أنني قمت بواجبي تجاه بلدي. عندما كنا ندخل منطقة بعد أن يستعيدها الجيش ويحقق الانتصار على الإرهابيين، كيف هؤلاء الناس الذين عاشوا لسنوات تحت سيطرة الإرهابيين كيف يقابلوني يعني بمشاعر الحب والاحترام ويأخذونني بالأحضان. وهذا كان أكبر دليل بأنني أنا أقوم بعملي بشكل صحيح، وأنهم كانوا يصدقون ما أنقله من أخبار وتقارير. بالنهاية هذه الحرب كانت تجربة صعبة، لم نختر أن تكون هذه الحرب، ولكن إذا كان هناك شيء جميل يمكن أن نقول هو تمسك الإنسان بأرضه ووطنه والدفاع عن كل ما هو سيء. كان هناك معركة الحضارة تجاه البشاعة، كان هناك معركة من أجل السلام والأمن ضد الخطر والإرهاب. هذا الإرهاب أنا لا أبالغ إذا قلت كان ليس فقط ضد سوريا، وإنما ضد الإنسانية، لأن من يدمر المنازل ويدفع الناس لأن يعيشون حياة بدائية بالتأكيد هذا خطر على كل إنسان في أي مكان بالعالم. Thank you.